وبي مثلا خلينا نقول انا سمعت احد الاخوة يعني صعد لكم قال مثلا زنا المعاشره او غيرها في البخاري، تعال حاورني بهذا الحديث وابين للنقاط واخذ من عنده. انا ما عندي مانع من هي بالتالي استاذ احمد. نعم، انا ما عندي مانع، حيا الله ضيفنا الكريم. حياك الله، حياك الله استاذنا. حيا الله دموع. يعني هسه استاذ ما دام اجى دموع، العفو ولو قاطعك، هسه عندي اشكال بالقران، ايه قرانية يقول لا تدركه الابصار وليس كمثله شيء. لا تدركه الابصار. بالعقيدة، شرح العقيدة الواسطية، اذا سمحت لي ابو يوسف، شرح العقيدة الواسطية يقول ان وجه الله حقيقي وليس كالوجوه. فهسه انا يصير اقول لك يعني هم انا ارد عليك، راح ارد عليك، انا اقول لك اريد من عندك تضرب وجه ربك ضربه لا كالضربات، ايضا حقيقية لكن لا كالضربات. احمد نزلتك، اسمع تحت.